انا لا بغيت اسج واسلام مع السالين. يسبب معاناته. يلا مسه بالخير والعافية والرضا والنعيم. باللي نور الشرقية وامطرت يوم جاء. قائد الساحة الإنشادية فهد بن فصلة. يا مرحبا والله ومسا يا حبيب اخوه، مرحبا مليون. أنا بروح للاستديو، بتخاويني الله يعلم. انا معك. قمنا قمنا. انا معك. بسم الله. وانا لا بغيت اسج واسلام مع السالين، تعرض لقلبي ما يسبب معاناتي صلح يروح. اشهد يا الربع يا فيه جو في الشرقية حلو ولا قوة الا بالله، السيول والبسطه والخيرات والنعمة. عسى السنابه تكمل لين اوريكم بس الشارع والحواير اللي فيه ان شاء الله. يا مرحبا ومسهلا ابو حور، يلا حيه. فاجأنا اليوم بالاستديو في الحماسيات. نعم. دخل معي في الحماسيات طلع. جبت رقم 8 ورقم 9. قعدت 4 طبقات. يا مرحبا والله وسهلا. يسموني ال music. ال music حق ايش؟ حق الديرة. لا صاير يعرب، عرفت الا عربه بعد. تحت يا ولد. ما شاء الله تبارك الله. ايش تعرض لا ما تحب. هذا ال brand لا تتكلم فيه الله يرحم والدي. brand هذا ما تتكلم فيه. يلا هني في وجهك يا رب. يا مرحبا. ترى مزعجني من البارح يقول إيه حلق حلق حلق. والله اني اطلب اقول حلق. وشكلي بحلق على يد الشيخ. والله ابشر بالساعة. اسوي لك قصة، اسوي لك ترتيب وحركات. قصة ايش؟ لحظة حط الكاميرا هنا. قصة ايش يا طيب؟ قصة ايش؟ تبغى ابوي يحلفني من ورا الشر؟ قصة ايش؟ انت مجنون. كذا. هو ينبسط يوم اقول كذا. يشوفني يقول رجال. هلا بالطش والرش والحلو المنكش. هلا فهودي الحلو. يا هلا يا هلا يا هلا حبيب اخوه. هلا فهد. فهد اللي مزعجني من امس. تذكر حق جدك ذيك. ايش من الشجاعة والكرم والطناخة في راس الرجال يا الربع. اي والله اللي مرحبا. عبد الله. بدأت المراجل في هذه النقطة، تبدأ المراجل وتبدأ الشجار. اقعد في محلك. تعال حولي تعال حولي تعال حولي يا حبيبي. هذا عيون عيوني ذا. والله قلبك. والله شفتوه في الاستديو. حالك. والله اني اتعب على الشالات. الله يطول الشالات يا رجال. ايش فيك؟ خلاص قدي معهم. علمهم بالتعب. يلا حتى انا مالي حرام بالله ما عاد لي اكل اسلوب. يلا هني. ما شاء الله. والله هذا الفصل الذي تدرج في يوم من الأيام من الشرقية ثم على مستوى المملكة ثم على مستوى الخليج ثم الآن على مستوى العروبية. هذا دليل على أن لك خبيئة بينك وبين الله. الأسئلة التي بعطيك إياها أبغاك تجاوب عليها بكل أريحية. الأخو حبيب قلبي أستاذ فهد الفصلة، كيف استطعت أن تستدرج هذا الشخص وتدخله في مجال الإنشاد؟ هذا الشخص يأتي العمر كان يجي معي في الاستديو قبل وتطلع منها الحان خطير. أيوه. حاولت فيه حاولت فيه ما رضى، حاولت فيه حاولت فيه، جات سنة من السنين تم الله معي وجا الاستديو. طيب تعليقك يا أخي الكريم فالح الفصلة. اقول ان شاء الله على قولتهم مشروع طيب والانشاء اللهم لك الحمد، تعلمنا منه الكثير والله. فلوس فلوس في قرنقل. بالعكس انا الحين ارتحت، انصدمت اللي يجيني نتحول له، ولا سافرت ضبط الامور. استاهل. استاهل والله الطيب يعني. سكاي.